Mr. Zuckerberg, would you be comfortable sharing with us the name of the hotel you stayed in last night? No. If you've messaged anybody this week, would you share with us the names of the people you've messaged? Senator, no, I would probably not choose to do that publicly here. I think that may be what this is all about. Your right to privacy, the limits of your... There will always be a version of Facebook that is free. Well, if so, how do you sustain a business model in which users don't pay for your service? Senator, we run out. It's clear now that we didn't do enough to prevent these tools from being used for harm as well. And that goes for fake news, for foreign interference in elections and hate speech, as well as developers and data privacy. We didn't take a broad enough view of our responsibility, and that was a big mistake. And it was my mistake, and I'm sorry. Let's say I'm emailing about Black Panther within WhatsApp. Do I get a Black Panther banner ad? Senator, Facebook systems do not see the content of messages being transferred over WhatsApp. Yeah, I know. Mr. Chairman, I will have my team follow up, and I can make sure that our team follows up with you. And I'll have my team follow up with you. I want to make sure I get this accurate, so it would probably be better to have my team follow up. I can certainly have my team get back to you on any specifics there that I don't know. ده كان جزء صغير من جلسة التحقيق اللي تمت مع مارك زوكربيرج بعد تسريب معلومات لأكتر من 50 مليون مشترك، وتم استخدام المعلومات دي لأغراض سياسية. طبعا لا يخفى عن الجميع ان فيسبوك بتجمع معلومات كتيرة جدا من المشتركين في الموقع، لكن هل يا ترى بيجمعوا معلومات من اي شخص مش مشترك على فيسبوك؟ ده اللي هنعرفه النهاردة. السلام عليكم. النهاردة هنتعرف على حاجة كتير من الناس مش عارفاها في فيسبوك، وهي خاصة بتجميع المعلومات. ناس كتير عارفة ان فيسبوك بتجمع معلومات من المشتركين زي بياناتك، الاماكن اللي بتزورها، زي معلومات شخصية عنك، صور خاصة بيك، حاجات كتيرة جدا بيجمعوها من استخدامك لشبكتهم، وايضا بيعرفوا اهتماماتك وايه الحاجات اللي انت بتحبها وايه الحاجات اللي انت مش مهتم بيها. قاعدة بيانات كبيرة. لكن هل يا ترى بيجمعوا معلومات من الاشخاص اللي ملهمش اشتراك على فيسبوك؟ للأسف الإجابة Facebook has detailed profiles on people who have never signed up for Facebook, yes or no? Congressman, in general, we collect data for people who have not signed up for Facebook for security purposes. So these are called shadow profiles? Is that what they've been referred to by some? Congressman, I'm not familiar with that. I'll refer to them as shadow profiles for today's زي ما شفنا فيسبوك بيجمع معلومات كتيرة جدا خاصة بالمشتركين وأيضا غير المشتركين. فحضرتك بصورة أو بأخرى ليك ملف كامل في قاعدة بيانات فيسبوك، ومعلومات كتيرة عنك موجودة في قاعدة بياناتهم حتى لو ما كنتش مشترك على الموقع. فالنهاردة هنتعرف على إزاي بيجمعوا المعلومات من غير المشتركين بأكتر من طريقة. لكن تعالوا الأول نشوف فيسبوك بيقول لنا إيه في حاجة زي كده. لو دخلنا على مركز المساعدة أو هيلب سنتر وعملنا بحث عن تحميل بياناتي، هيظهر لك اختيارات كتيرة جدا، وهيعرفك السيتنج الخاصة بصفحتك أو الإعدادات اللي من خلالها تقدر تعمل داونلود لكل المعلومات الخاصة بيك على موقع فيسبوك. وده طبعا لو حضرتك مشترك على الموقع، فهيقولك ادخل على حسابك وادخل على الإعدادات وادخل على اختيار كذا واختيار كذا وحمل البيانات الخاصة بيك. طيب عايزين نشوف لو أنا مش مشترك على فيسبوك هنعمل إيه؟ لو نزلت تحت شوية واخترت اختيار انك مش عندك حساب فعال او نشط على فيسبوك، فده طبعا معناه حاجة من اتنين: ان انت عامل دي اكتيفيشن للاكاونت بتاعك او ايقاف مؤقت لوقت معين، غلق مؤقت، او انك عامل له مسح تماما من قاعدة البيانات. فلو معمول له مسح تماما مش هتقدر ترجع بياناتك، ولو كان معمول ايقاف مؤقت او معمول له دي اكتيفيشن لازم ترجع الاكاونت مرة تانية وتفعله مرة تانية، وبعد كده تقدر تحمل البيانات الخاصة بيك. طيب تعالوا ننزل تحت شوية كده ونشوف اخر سطرين. لو ما عندكش حساب في فيسبوك ومقتنع ان احنا عندنا بيانات خاصة بيك، تقدر تراسلنا
فلو ضغطنا على كونتاكت اس هنا ونزلنا تحت شوية وقلنا ان احنا ما عندناش حساب على فيسبوك بالشكل ده، هيظهر لنا مربع الحوار ان احنا نراسلهم ونبعت لهم ونقول لهم تعرفوا عني ايه. طبعا زي ما شفنا ان مارك رد على السؤال ده بان فعلا بيتم تجميع البيانات لكن لاسباب امنية وعلشان يطوروا الخدمة للعملاء. النهاردة هنتعرف ازاي يا ترى بيجمعوا المعلومات دي. يعني انا مش مشترك على فيسبوك وبدخل على مواقع تانية، ازاي فيسبوك بيجمعوا معلومات عني؟ اول طريقة طبعا عن طريق ملفات الكوكيز واللي اتكلمنا عنها المرة اللي فاتت، ملفات ارتباط الانترنت اللي بيكون عبارة عن كود صغير بيحفظ جميع اهتماماتك، كل الاشياء اللي قمت بيها على الانترنت، الحاجات اللي حضرتك بتحبها، المواقع اللي زرتها، كلمات المرور الخاصة بيك. واتكلمنا عن اهميتها ومدى خطورتها وشفنا عملي ازاي نقدر ندخل على نتفليكس في اقل من 3 دقايق. لو ما كنت شفت الحلقة دي تقدر تشوفها في الرابط اللي هيظهر لك في اعلى الشاشة، وهسيب لك طبعا اللينك بتاعها تحت الفيديو. فملفات ارتباط الانترنت بيتم استخدامها في توجيه الاعلانات، وايضا فيسبوك بتعمل بيها ابحاث كتيرة جدا جدا على المستخدمين، وبناء عليه بتقدر انها تحصل على ملفات كوكيز من مواقع تانية، وده طبعا عن طريق اكواد مشفرة بتكون مزروعة او موجودة في الصفحة اللي حضرتك بتزورها، وما بتكونش عارف ان الصفحة دي فيها كود خفي يقدر يرسل بيانات معينة خاصة بالكوكيز لمواقع تانية. طبعا فيسبوك بيستخدم البيانات دي انه بيقدر يوجه لك اعلانات معينة خاصة باهتماماتك انت بس، علشان يقدر يحقق ارباح كتيرة جدا للممولين او المعلنين، وبالتالي انت نفسك بتكسب انك بتحصل على المنتج بتاعك اللي انت كنت مهتم بيه. دي طريقة من ضمن الطرق. طريقة تانية بيعتمد عليها فيسبوك في تجميع المعلومات، وكتير من الناس بيدوله الصلاحية للحاجة دي وهم ما يعرفوش ميزتها ايه، وهي انهم بيدوا صلاحية لفيسبوك انه يدخل على سجل الهاتف او سجل الارقام المسجلة على الموبايل، وانه يظهر لهم الناس اللي ليها حسابات فيسبوك بارقام الموبايل المسجلة دي علشان يقدروا يعملوا صداقات اكتر. فتخيل معايا ان فيسبوك بيقدر ياخد ليست كاملة من ارقام الموبايل المسجلة عند حضرتك وعندي وعند كل الاشخاص اللي بتديله الصلاحية دي. لو حابب تشوف بنفسك تقدر توقف الفيديو دلوقتي وتدخل على الرابط ده اللي فيه كل الارقام المسجلة واللي حضرتك اديت صلاحية لفيسبوك انه يسجلها عنده من موبايلك الخاص. ويا سيدي لو في رقم موبايل ضايع منك من فترة ممكن تدور عليه في القائمة دي. نرجع لموضوعنا. تخيل حضرتك لو ضفت شخص وسميته أحمد مثلا، وهو رقم تليفونه هو 123، وواحد تاني في مكان تاني ضاف نفس الرقم ده وسماه أحمد حسين مثلا، وواحد تالت في مكان تالت خالص سمى الرقم ده باسم أحمد أو ميدو وكتب الرقم بتاعه 123. واحد رابع ضاف نفس الرقم وسماه أحمد أو ميدو وضاف طبعا رقم موبايله وضاف الكود الخاص بالبلد وضاف كمان صورة. بالتالي الأربع موبايلات دول لما يدخلوا على حساباتهم على فيسبوك ويدوا صلاحية للفيسبوك إنه يدخل على سجل الهاتف، فيسبوك هيستخلص الرقم ده بأكتر من اسم وكمان في صورة ومعلومة تانية عن البلد اللي هو فيها، فقدر يجمع من أكتر من مستخدم دخل عنده على فيسبوك أو أكتر من مشترك معلومة عن واحد اسمه أحمد ورقم موبايله وصورته والمحافظة أو البلد اللي هو تابع ليها، وممكن يكون أحمد ده أساسا مش مشترك على فيسبوك. فبالتالي قدر يجمع في قاعدة بياناته معلومات عن شخص أساسا مش من زوار الموقع ولا ليه حساب عليه. الطريقة الثالثة اللي بيعتمد عليها فيسبوك في تجميع المعلومات من غير المشتركين هي عن طريق خدمة بيتم تقديمها لأصحاب المواقع والأعمال، وهي خدمة فيسبوك بيكسل. الخدمة دي عبارة عن كود صغير فيسبوك بيقدمه لأصحاب المواقع علشان يحطوه في موقعهم، والكود ده طبعا من خلاله بيتم تتبع كل زوار الموقع، اهتماماتهم، ضغطوا على إعلانات معينة، في منتج معين اشتروه، في منتجات ما كانتش حايزة على إعجابهم. كل الأمور دي بيتم تجميعها لشركة فيسبوك، وبالتالي بتقوم بتحليلها وإرسالها لأصحاب الأعمال علشان يقدروا يطوروا من المنتجات اللي بيبيعوها أو الخدمات اللي بيقدموها.
فطبعا لما فيسبوك بيجمعوا المعلومات دي ويعملوا تحاليل ليها بياخدوا نسخة منها. وبرغم ان الكود ده ليه عمر افتراضي في الموقع وبعدها بيبقى expired او منتهي، الا انها مش حاجة مميزة قوي، لان اصحاب المواقع بيعتمدوا بشكل كبير جدا على خدمة فيسبوك بيكسل، وبياخدوا الكود ده اكتر من مرة وبيستخدموه اكتر من مرة، لانه بالنسبة لهم بيطور لهم اعمالهم بشكل كبير. عدد مستخدمي فيسبوك تخطى 2 مليار و500 مليون مستخدم على مستوى العالم، منهم أكتر من 1,500 مليون بيدخلوا الموقع بشكل يومي. وده اللي خلى السيناتور أورين هاتش يسأل مارك في التحقيق ويقول له إيه اللي يخلي شركة تستمر وعملائها مش بيدفعوا فلوس. بعيدا عن رد مارك، حد من أصحابي زمان قال لي نصيحة مش قادر أنساها. قال لي لما يتقدم لك سلعة ببلاش وتكون ليها مميزات كتير، لازم تسأل نفسك هل أنت فعلا المستهلك ولا أنت المنتج؟ لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير، وهشوفكم المرة الجاية. سلام عليكم.